السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله راكم ملاح، صحتكم لاباس، bien بخير الحمد لله. خاوتي حبيت نوري لكم واحد الفيديو برك نشوفوه كيف كيف ونهضروا عليه، تبعوا معايا. هاد الفيديو هدايا مناصر مولودية الجزائر أفسد تيفو اتحاد العاصمة. زعما نديرو افتراض يا خاوتي ونقولوا باللي هاد المناصر هدايا، نديرو افتراض زعما نقولوا صرات صح، هاد المناصر هذا اللي راهم يقولوا تاع مولودية هو اللي خسر لهم تيفو. تعاملوا بهذيك الطريقة خويا العزيز، حنا les Algériens رحماء بيناتنا، عندنا الرحمة في قلوبنا، نخافوا ربي سبحانه. هكذا ومات السيد، بعد كيفاش نولو في ندامة ولا كيفاه؟ هذه حاجة الأولى. الحاجة الثانية اللي remarquيتها هنايا هو impossible، مستحيل انها تصرى انه supporteur واحد يخسر لك تيفو بيناتنا خو. supporteur واحد سبحان الله و comme par hasard تاع مولودية. هيا خليونا يرحم باباكم. خاوتي انا حبيت برك نهضر في هاد le point هدايا، وحبيت ندي رايكم ولا نعرف رايكم نتوما في les commentaires، وبلا تخسر خاوتي بالقدر هكذا نقصرو ونجيبو sujet شباب ان شاء الله. واذا السيد غلط نقولو السيد غلط، ماشي بهذيك la façon quand même، ماناش يهود ولا انا مسلمين، حنا نحبو. انا واحد من الناس مولوديه ونحب لياسما و supportيتها من قلبي، صح بيناتنا حاجة مولوديه مع لياسما حاجة شحنا كدا منا مليك OK، بصح à part زعما نقولوا لياسما تلعب مع équipe برانيه هكذايا hors Alger hors l'Algérie كاع، ن supporter لياسما خويا، وراحت شت لياسما و supportيتها ومن قلبي كاع، وفرحت كي داو la coupe بصحتهم. هادي يا خوتي، وما تنساوناش خوتي ب j'aime و commentaire، وتهلاو في رواحكم. سلام عليكم.